بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مشاهدي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نبدأ اليوم سلسلة حلقاتنا التي نحاول من خلالها إبراز المنهج الذي وضعه الإسلام لتحقيق السلام، الذي يعتبر مقصداً هاماً يضمن للإنسان حياة سعيدة آمنة مستقرة يعبد من خلالها الحق سبحانه وتعالى دون عناء أو تعب. وبدايتنا اليوم ستكون مع السلام النفسي الذي يبحث عنه القاصي والداني، فكثيرة هي الاضطرابات النفسية التي يعاني منها الناس، لا سيما في هذه الأيام التي نعيشها، والكل يبحث عن علاج، الكل يبحث عن الراحة والاطمئنان القلبي. وهنا أقول: لو حققت ودققت ستجد العلاج بين يديك، فالإسلام وضع لنا الوسائل التي تحقق لنا السلام النفسي، وأول هذه الوسائل بعنوان أسلم تسلم. هذه أول جرعة دوائية إيمانية تنزل بردا وسلاما على قلبك. إذا كنت تريد أن تعيش في سلام نفسي يجب أن تسلم وتسلم، والمعنى الذي نقصده بالإسلام هنا هو التسليم المطلق والانقياد الكامل لكل ما يأتيك من قبل الله عز وجل. فالمؤمن الحق هو الذي يتلقى كل ما يأتيه من الله عز وجل بكامل الرضا والتسليم، فالتسليم يمثل مركزية الإيمان ومحوره، لأنه علامة على كمال يقينك بوجود الله عز وجل، وأنه سبحانه هو وحده المتصرف، وأنه سبحانه صاحب العلم المطلق والقدرة المطلقة. ولذلك نجد الحق سبحانه وتعالى جعل شرط الإيمان التسليم، فقال تعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. وأيضا لو حققت ستجد أن الدين الذي ارتضاه الله عز وجل للبشرية كلها هو الإسلام بمعناه الأصيل، الذي يعني التسليم المطلق وإعلان الخضوع والانقياد لله عز وجل. فيقول تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وهذا هو المعنى المقصود بالإسلام الذي جرى ذكره على لسان الأنبياء عليهم السلام. فيقول تعالى في حال سيدنا إبراهيم: إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ويقول تعالى على لسان سيدنا يعقوب عندما وصى أبناءه: فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول تعالى على لسان سيدنا يوسف: توفني مسلما وألحقني بالصالحين. أخ الإسلام، لو تدبرت في القرآن الكريم ستجد أن قضية الشقاوة والسعادة والفوز والخسران جميعها يدور حول مدى الالتزام بقضية التسليم. فلو سألنا وقلنا: ما الذي ضيع إبليس وأورده التهلكة؟ السبب أنه لم يسلم عندما أمره الله عز وجل بالسجود لسيدنا آدم. قال تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. ولو سألنا وقلنا: ما الذي ضيع بني إسرائيل؟ السبب أنهم تحيروا وتشككوا، ففي قصة البقرة لم يسلموا، وعند دخول القرية لم يسلموا، فاستحقوا الشقاوة والخسران. وعلى النقيض لو سألنا وقلنا: ما الذي يفعله التسليم بالإنسان؟ التسليم بلسم يداوي الجراح، التسليم دواء ينزل بردا وسلاما على القلوب. تأمل معي موقف سيدنا إبراهيم عندما أمره الله بذبح ابنه سيدنا إسماعيل. ما الذي فعله؟
هل تحير؟ هل تشكك؟ لا، ولكنه أسلم وسلم لله. فماذا كانت النتيجة؟ كانت النتيجة سلاما من الله، سلام نفسي يفرح القلوب ويسعد النفوس. اقرأ معي قوله تعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. نعم والله، التسليم مفتاح السعادة الحقيقية وتفريج للهموم. فمن يتلقى أوامر الله بكامل الرضا وكامل التسليم سيعيش في سعادة حقيقية وسلام نفسي. فالله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ النمل تحت الصخور الصم سبحه والنحل يهتف دوما في خلاياه والناس دوما يعصونه فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. نسأل الله العلي القدير أن يجعلنا من المسلمين لأمره الراضين بقضائه وقدره، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.